السلام عليكم. أزول فلاون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ حسن عدلي يتكلم معكم من غرفة حي الكثبان Cité Les Dunes. كالعادة موافقين نفتحوها على 5 6 7 ça dépend. اليوم شوية retard، معليش كنت مشغول. مرحبا بكم. كالعادة غرفة عائلية محترمة، اللي يحب يدخل مرحبا به، يطرح أي سؤال، أي موضوع، أي نصائح، أي إرشادات، مرحبا به. راهي غرفة عائلية قلنا محترمة، مرحبا بكم. كل نهار نجيبو ناس يقصروا مختلفين، مختلفين السن، مختلفين الثقافة، مختلفين كلش، نقصروا أمور. هاك شفت الناس باش ما نحولهم ضيقة الخاطر، bien sûr نحولهم تقلاق الوحش، اللي يحب يشوف حبابه خاوته الى اخره مرحبا به. اللي تسحقوه في هذه الغرفة ان شاء الله نجيبوه لكم مهما كان، مهما كان اللي نقدروا له احنا bien sûr نجتهدوا، سواء كان اسمه رياضيين او اساتذة او اي اسمه طلاب كما نقولوا جامعيين وثانويين ولا ارشادات الى اخره ان شاء الله. السلام عليكم محمد، اهلا بك. مرحبا بكم. كل يوم نخرجوا مواضيع، ومواضيع تكون تاع المجتمع، عائلية كذلك، سواء كانت الاخلاق، الصداقة، الثقة، زواج، طلاق، العمل، بطاله الى اخره. راح نهضروا ان شاء الله على الضمير، وكذلك ان شاء الله على كما قلت les principes، المبادئ تاع الانسان. les principes، المبادئ تاع الانسان. الانسان بلا مبدا كيف يسير، وبمبدا كيف يسير، لان ال principe هو الصح في الدنيا. bien sûr الانسان بلا principe ما نظنش ينجح، ما نظنش يتطور، ما نظنش يتقدم الى اخره، يتاقلم مع سواء كان ناس رياضيين او ناس اوروبيين الى اخره، لان ال principe راهو في انسان، راهو في عقله، راهو في دمه، تربى به. des principes ماشي قراءة، principe داخل بنادم كما نقولوا حنا common sense، ال sens تاع l'humour تاعو. دوك انت نقولوا exemple كي تشري، نقولوا شي تحبها حلوة، راك تمشي في الطريق تحكم هذاك الكارت تلوحو، بصح الضمير تاعك ولا les principes تاعك ما يسمحولكش دير هذيك. اولا تخاف من ربي، تقول voilà ان الله جميل يحب الجمال. كاين امر بالك القانون يعاقبك لان يشوفك القانون. انا نهضروا en général، ما نهضروش غير في الجزائر، نهضروا exemple في اوروبا. نعطيكم مثال، كاين كما نقولوا حنايا القانون يعاقبك، الدولة بين قوسين. كاين بنادم مسلم يحشم وكما يقولك يستر دينه قدام الناس ما يرميهش. كاين انسان هو عنده عقليته، وعقلية هذه بين قوسين الانسانية l'humanité، يقول لك على ان نرمي في الارض، نحب نشوف كل شيء جديد برا، نحب الى اخره. هذه كذلك كاين بزاف امور. كاين كذلك بنادم ما يديش هذيك الامور لان التربية انا وليدنا لها الدين، تروح تولد الدين bien sûr، c'est un cercle. voilà الام تاعك رباتك، لان كيف تبدا العلم، كيف يبدا التربية والتعليم. التربية هي تكون الاولى bien sûr، l'éducation تاع paternelle maternelle تاع في البيت تاع الام والاب، ومن بعد تخرج للبرا. ما قبل ما تخرج للبرا تكون مع الجار bien sûr، ومن بعد تقابل المجتمع، ومن بعد المجتمع واش فيه؟ فيه المعلم الدرا وين كاين المدرسة تاعك، فيه الامام وين كاين المسجد، فيه كاين بزاف امور، كاين بلايص اللي المجتمع راه يسنى فيك، هو اللي راح يعاونك يزيد يمد لك هذه الاشياء. هذه هي، هذا هو الموضوع تاع اليوم. ان شاء الله نهضروا على les principes تاع بنادم. دوك انت مع باش انا ما تقدرش دير حاجة اللي الضمير تاعك ما يسمحلكش، ما يخليكش دير هذاك الامر. كاين شي ناس يدير حاجة، يلو حاجة، يرمي حاجة، يكسر حاجة، ما على بالوش، ما بورتالوش، parce que الضمير تاعو ضعيف، ماهوش قوي، ما كيما نقولك faible، بنادم ماهوش واعي، بنادم ماهوش فاهم، هو اللي يدير هذه الامور. نعطيكم مثال دوك بنادم انا نروح تروح شوف تروح نمدو مثال. في الحي تاعنا، حي الكثبان، Cité les Dunes. الجزائر كلها فيها امثله، ولكن احنا نمدو حاجة صغيره. دوك انت كي مريح في الدار، عندك شكاره حاجة تاع الزبل ولا واش درت فيها، الضمير تاعك يقول لك هنايا وين يبدا الضمير ولا يبدا les principes تاعك. تقول voilà، est-ce que نرميه برا مور bâtiment؟ premièrement او الناس ما مشي يشوفوا، نلوحو. ومن بعد الضمير تاعك يقول حبس، ماشي الناس انا اللي دايرها، كان التربيه، الام تاعي ما تخلينيش، الاب ما يخلينيش، الناس تشوفني برا نحشم. المجتمع وراه برا، اللي راه يطلع يشوف فيك برا، هذاك هو المجتمع. وتاع البيت هي الام والاب، لا شافوك ترمو يزعفوا عليك. bien sûr ما نظنش اي ام ولا اي اب يخلي ولادو يرموا من الطاقه، هذه ما نظنش انا عندي. ولكن في بعض الاحيان لا غالب كاين امور والله غير عيب تقولها. تلقى انت شكاير، دخل شكاير تلقى بطاطا مقشره، رجلين تاع الجيجان، الى اخره، امور تاع طياب تاع المطبخ، وتشوفهم يرموا مور bâtiment. نمد لكم مثال على les dunes، مانيش نقول les dunes خامجه ولا تزيد كاع جديده، non، انا نمدو مثال، وهذا المثال مليح على باش في المستقبل نحو هذو العوائق، هذو المشاكل اللي راهي تصرى. هذا ما كنا حنا رانا نتناقشوا بك ان شاء الله باش نكسروا على الموضوع هذايا. دوك انت تقول طفل ما لا غالب ما باباه ما كانش تم ولا الام ما كانتش، يلوح مور bâtiment حاشاك الزبل. ولكن على الاسف des fois كاين تاع المطبخ، كاين بطاطا وشلاضه مقشره اللي بقى في شلاضه الى اخره، امور رانا نهضروا حنا تلقاها مور bâtiment. est-ce que طفل صغير هو يطيب؟ est-ce que الاب هو يطيب؟ est-ce que البنت طفله صغيرة هي اللي تطيب؟ الامر كما يقول لك راهي هنايا نقطة استفهام ولا علامة استفهام، حنا نقولوا point d'interrogation. وكاين امور كذلك تلقى انت حطبه كبيرة ولا كرسي مكسر لاحوه مور bâtiment. est-ce que طفل صغير يرمي كرسي؟ est-ce que مرا؟ الله اعلم. هذه ما نقدرش نتهموا الانسان بلا هكذايا. دوكا وتروح تحت ولينا les principes تاع المبادئ تاع الانسان، هذا ما كان. دوك نشوفوا حنا جماعة يدخلوا يتناقشوا، ان شاء الله يخرجوا بنتائج، هذا ما كان. اللي يحب يقصر، اليوم السبت الناس ماهيش خدامه، اللي يحب يقصر يقصر على خاطرو، كي غدوه يولي الخدمة ولا الرياضة ولا الدراسة يروح مهني كما يقولوا حنايا، يروح soulagé، نحى على روحه، هذا ما كان. السلام عليكم، اهلا بك جمال، اهلا بك محمد خليفاتي. رانا نقصروا شويه، نجبدوا لهم sujet باش يقصروا. دوك الجماعه تدخل. Chauffage à fond. هذا ما كان. كما قلنا كل خطره نجبدوا موضوع، وان شاء الله او جاي وقت ثاني كنشوفوا مع الاعمال اللي راهي في الحي الكثبان، Cité les Dunes، قضية تاع المصاعد، les ascenseurs، حاشاكم تاع النظافه. كاين بزاف امور، مشاريع اللي ان شاء الله البلدية اللي ديرهم ان شاء الله. انا خليتهم bien sûr، ما عنديش الوقت معاهم حتى يكونوا واجدين باذن الله باش الناس ما تقلقش، parce que la plupart ساوني ما عندهاش بزاف، قال لك est-ce que المصاعد راهم يديروا، est-ce que المشاريع الى اخره. السلام عليكم مصطفى. ورحمة الله. لاباس؟ مرحبا بك خويا. نعم. بك مرحبا خويا، بك مرحبا. نعم، قلنا هذا ما كان، قلنا ان شاء الله كي تكون حاجة جديدة منهم ان شاء الله نمدوا، ما يقول لك نمدوا الرساله، ان شاء الله الرسالة تكون حاجة ايجابيه. هاي وليك parce que les ascenseurs يشدوا وقت bien sûr، ماهيش حاجة سهله، l'ascenseur هي خدمة كبيره. ان شاء الله كي تكملوا هذوك يكون معنا كما يقول لك التواصل مع رئيس بلديه المحمدية او النائب تاعو او خالد بن حسين المروكي الى اخره. ان شاء الله نقصروا ان شاء الله، وكي تخدموا ان شاء الله هذاك النهار ندخلوا رئيس بلديه المحمدية الاخ عروج خير الدين باحترام ان شاء الله، والنائب تاعو حميدو وخالد يدخلوا ان شاء الله، نفرحوا بزاف بزاف على واش داروا لنا. ها واش نقولوا ان شاء الله، ان شاء الله. وكيديروا مشاريع، مازال رانا نستناو شي مشاريع باش تكون شفافيه، باش الناس ما تقلقش وتعرف باللي راهم يخدموا، ما راهمش كيما يقول لك ضاربين النح. واللي يحب يسقسي اي سؤال ولا ان شاء الله يطرحه وحنا نبلغوا الرساله. بصح رانا دايرين وقت، ما نقولش هذا الوقت وقتاه، ان شاء الله باذن الله، باذن الله ندخلوا نقصروا داخل الغرفه. اللي يحب يطرح اسئلة للرئيس بلديه المحمدية ان شاء الله عروج خردين، يطرح له اي سؤال عن قريب. دوك رانا نستناو برك يكملوا هادو les ascenseurs plus vite possible، parce que عندهم مشكل مازال مطروح مع سونلغاز. سونلغاز هذه راهي شوية ثقيله، parce que قال لك الولاية هي اللي بعثتها parce que هي تخلصها، وهي اللي ضمنتها، عطاتها ضمانه باش تعمل، وراهم bloqués في شي امور. دوك ان شاء الله يفتحونا plus vite possible. وكاين كيما قلت شوية مشاكل صغار تاع الناس اللي ما تحل البيبان في la terrasse. ان شاء الله ما بقاوش نبقاو نحكوا نحكوا نحكوا، ان شاء الله الناس تاخذ تسمع وتشارك معنا. هذا ما كناش نقولوا، حنا نبلغوا غير الرساله. وكذلك الامور تاع الرياضه في بلديه المحمدية، ان شاء الله راهم يديروا بزاف بزاف مشاريع تاع، وخاصة الملاعب والقاعات تاع الرياضيات، الرياضة bien sûr plus vite possible، parce que الكورونا راهي مbloquée كلش، راهي كل حاجة راهي تمشي، ولكن راهي شوية ثقيله، الله غالب. انا ولينا toujours المرض هذا، الوباء هذا، ان شاء الله ربي يبعدو علينا والامور تمشي. ومن تما يعطونا حنا كما نقولوا حنا les plans تاعهم ونديروهم في الغرفة هذه. دوك حنا واش راهم يديروا، واش راح يديروا، يبعثونا وحنا الناس تشوف. هذيك حنا تفاهمنا معاهم هكذا، هذيك ها ان شاء الله كي يكون حاجة باينة ان شاء الله نوضحوها للناس وتكون حاجة ايجابية. اللي يديروها ان شاء الله ولا اللي قريب يكملوها يوروها، ما يقولوناش قبل ما يقولوا كي تكون قريب تكمل يوروها باش الناس تشوف. هذيك واش نقولوا حنا. الاخ محمد خليفاتي قال لك الابن يتبع والديه، واش نديروا اذا كانوا نقايا راح يكون نقي اوتوماتيكيا. نعم محمد، حنا واش نقولوا محمد خويا، ما نحبوش نظلموا الناس. انا ما نحبش نهضر des fois هذه، نخاف نقيس ناس خويا محمد. راك تشوف الناس عباك يقول كذا ويهدر ولا يهدر، تعرف حنايا وخاصة الجزائرية des fois عندهم هذوك les arrière-pensées هذوك. حنا كي نقولوا النظافة والنقاوه كاع، مانيش نقولوا بنادم موسخ وخامج، non، رانا نقولوا ان شاء الله نتعاونوا يد في يد نسقموا الحي تاعنا. كي نسقموا حنا الحي تاعنا، الاحياء الاخرى تكون عندهم كيما يقولوا la concurrence، يديروا كيما حنا. كل حي يدير في الجزائر 57 بلديه في الجزائر العاصمة، ان شاء الله كي يتعاونوا يخدموا كاع، ومن بعد خلاص تمشي بالولايه. ومن بعد عندنا 48 ولاية كي تخدم البلديات، ومن بعد يبقى لنا الولايات، والولايات هم داخل البلديات، والبلديات مع الولايات، صافي يمشوا كيف كيف يد بيد. ان شاء الله، ان شاء الله نتخلصوا على كاع الحوايج تاع الحي. وان شاء الله الناس اللي راهي تسمع فينا في كل انحاء الجزائر 48 ولاية، كيف كيف تكون عندهم غيره على حومتهم bien sûr، كيما راهم يديروا الجهة تاع اسمو القبائل هادو تاع les villages هادو، كيف يتعاونوا كيف يخدموا، عندهم les volontés. ان شاء الله حنا تاني كنتعاونوا ندو كيما يقول لك عبره منهم، un exemple، ونخدموا كيف كيف. ماهيش حاجة صعيبة على دوك نبقاو نهضروا، هذه ما فيهاش هضره، هذه بنادم يتوكل على ربي ويخدم يد في يد bien sûr، ونتوكلوا على ربي. هذا ما كان القيل والقال والحساد والغيرة وهذاك نساو، ما تشوفوش كاع هذوك الناس، الله غالب. هذا كيما نقول لك مرض، هذا يخلي هذوك الناس يهديهم ربي ومن بعد يتعاونوا ان شاء الله. ما كيما يقول كاين الاقلية، حاجة فئة صغيرة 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 وصغيره، ما نظنش تضرنا احنا حاجة. كيما نقول فئة تاعنا كبيرة تحب تخدم، تحب تعاون بلادها bien sûr، تحب الجيل الصاعد اللي صغار كاع يتعاونوا، يقراو، يخدموا، يتحصلوا على شهادات، مناصب جيدة، يسقموا لنا البلاد. هذا ما كان، ما فيها حتى لا ناقص ولا زائد، اي باين كما يقول لك الاشياء ظاهره وشفافيه. سمعتي واش ضرب القلب باللوز، واقع مصطفى شبعوه بالقلب باللوز. شيخ سمعتي. ما بانش اليوم. غير l'anniversaire تاعو اليوم. ها؟ غير l'anniversaire تاعو. OK، خو بصحته. واسمو فراوة حسن هذاك تاع الماء هذيك. ما سمعتكش. الماء هذاك فراوة، المشكل تاع الماء والغاز. والله العظيم ما نقدر نقول لك يا خويا مصطفى، ما نقدرش نقول لك. normalement العمري يتصل، ما اتصلش يا خو، واش نقول، معليش راه مشغول. ما حب يجي يهدر عليها اللهم بارك، لا راه مشغول، راه مشغول، ما تقدر دير والو. راني دوك بعثت له l'invitation يا خو، لا حب يدخل مرحبا به. واش يطلع العملية، واش يطلع؟ بس parce que لو كان نبعث فوق 12 ومن بعد الاخرين يحصلوا، نبعث الاولين قبل. يعني صافي يحصل لنا مصيبة. ايه لازم انا toujours نبعث له الاولاني ومن بعد يقول كان يحصل، ما على باليش واش يدير في التليفون تاعو. صافي كي يحصل يدور لي انايا. ايه واش ندير لك انا، كي نبعث له خلاص، كي تبعث له خطره خلاص ما تقدرش تبعث deuxième، لازم تطفي كلش complet وتعاود. راني بعث له، لا حب يدخل يجي. وحمو رجليه، قال لك راهي شوية قايسه رجليها، خلى message البارح انا جاب لي ربي، قال لك راح يدير عليها opération يعاود لها، mais قال لك على حساب الطبيب قال له تقاست رجليه، بالك تكسر الجهة الكبيرة اللي تشد له كاع le poids تاعو، على بها راهو قال لك عندها توجعوا بزاف des fois، عباك العظم انت مسمار يدخل لك شوية تحس لحمك كاع، تحوس عظمه كبيرة تكسر في رجلك. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله. قال لك كان زوج مترات على بالك، يدير واحد العكسه في الخدمة طاح زلق ما شافش كاع. واش دار؟ الله يعدلها كما يقولون المغاربة. نعم. واش الموضوع اليوم حسن؟ قلنا نقصروا على اسمه المبادئ، les principes تاع الانسان، ودرت المقدمة وفهمت كيفاه. طاهر ويعيط. عيط للطاهر دوك يدخل. مرحبا. عيط للطاهر. مرحبا به، قول له يدخل. لا حتى الاخر بيبي. جمال ما بانش اليوم. نعمان وين طاهر؟ C'est quelque chose qui ne va pas ici, hein, mon pote. Oui, mon pote. Oui, je t'entends, je t'attends. Oui. Yes, merci, oui, yes. Yes, mate. واقوان. هاك عم يهضر معك جلول، هاك. وي جوز هولي. انا امشي جلول. الله الحمد لله. الله نعمة. واش درنا؟ تاع الفان. حتى هذوك ما على باليش مين جايين. كنت نشوف نسيم، شاب نسيم دار فيديو في طوموبيل. نسيم مانيش نسمع فيك، راك تهضر معاه. دقيقة حسن. اوكي ما راني نشوف بك في الفيديو. محمد بوسعيد، السلام عليكم، اهلا بك خويا. كنت نقرا واحد l'article بك، سمحوا لي غصت معاه كاع، سمحوا لي. انا بك نستناو شي جماعة، راهي 7:25، شي جماعة نقصروا بك. انا باغي فتحناها retard، بصح معليش. كما العادة قلت لكم اليوم إن شاء الله دوك نشوفوا شي جماعة يدخلوا، يحبوا يدخلوا retard، معليش ماشي حاجة. الموضوع تاع اليوم هو les principes، المبادئ، les principes تاع بنادم، المبادئ. كل واحد كيفاه عنده les principes تاعو bien sûr. ياسين يوسف، السلام عليكم، اهلا بك. الاخ ياسين، دوك من بعثك l'invitation، عرفني بروحك، والله العظيم ما نعرفك، اسمح لي ياسين، راني دوك من بعثك l'invitation، acceptيتها كما نقولوا حنا، تقبلت l'invitation. مرحبا بك. رانا في Cité Ludune، لكن Cité Ludune bien sûr. اليوم الموضوع تاع اليوم هو كي قلنا les principes تاع بنادم. كل بنادم عنده les principes، بلا les principes انسان او ناقص كما نقولوا حنا. انا مع حسن ندخل. صح، بلا به راهو ناقص الانسان. جمال لو غير بعث الماكلة مصطفى. شكون جمال؟ رحموني. بعث الماكلة توحم هذاك. كنت دقيقة يبعث لك واسمه قسوال، واحدة تاع طعام، واحدة تاع سويله. حاجة بلبن، قال لك واسمها بلبن، والله ما على بالي. جاب الرشت. الرشت عطالو la recette. توحموا كاع الماكلة. عطالو la recette. مالك. الله يسلمك انا جارك. OK مرحبا بك خويا. نعم. طاح شوية البرد. Bon ça va. البرد برا. ايوا انا كنت 3 سوايع وانا في la chambre قريب متي. واحد البرد والله كتب في الليل البرد بدا. انا والله خرجت الصباح يا حسن، جويت الوحدة، راح شريت شوية مرقاز. عاود دخلت. كانت سميشه. تلاقيت مع حليم. حليم. ايه واسمه عوادي. قعدنا والله، قعدنا هو كان هو واخوه عميروش، قعدنا. ما قالكش يعرفني، قرا معايا في اسمه عبان رمضان. قصرت له عليك، قال له واش راه ça va منا. قلت لك قصرنا واحد ساعة ونص وحنا لتما نقصروا. قصرت له على سمير مروكي، واحد اللي عنده numéro تاعو contact معاه. كي يدخل مالك نقولوا قول طاطا ان شاء الله او عنده numéro. يما. حسن بوجمعة، السلام عليكم حسن الزول. محمد بوسعيد ويسلم عليك مصطفى. محمد خليفة يسلم عليك. السلام عليه بالخير. حسن بوجمعة ودوك ندخل ويسلم عليك. السلام عليه بالخير. الاخ ياسين دريوش دخل. السلام عليه بالخير، ما نعرفوش. السلام عليه بالخير. يصوني راني قباله. يا صافي راني قباله. قول له يدخل جالي من هيه. صافي دوك نقول له انا خايف يهرب لي ال live. نقول له صافي بين القبائل والعرب واش ما différence نشعلهم. قال لك الجزائر ثانيها وتيخص وين تيخص ندير كاع. bien sûr هذه معروف، هذه كل بلاد يخصها راجل، كل دار يخصها راجل، دار بلا راجل ماهيش دار، بلاد بلا راجل ماهيش بلاد، هذه حاجة عادية. نضرب على تيراتنا الشقي ضبالنا شلاغ من اشتيلاتن. اشتيلاتن. الخير الخضر. هذاك حنعيط لك والله، جينا نعيطوا لكم بعد خلاص جيت قد قدي. مصطفى فرحان ربحوا JSK مصطفى اللي اوزونج. والله ديما فرحان خويا. وبعث له والله العظيم، والله وبعث له موسيقى شابه اليوم. Normalement بعثها لكم. Même الحراش ربحت. ها ربحوا الحراش oui. حراش 1-0 مع بجاية، وقال لك امسية خسرت 1-0 مع JSK محق خليفاتي. OK 2-1 امسية 1 امسية 1 و JSK 2 2-1. Oui اسمع صافي، علاش الناس قال لهم الاربعة على ثلاثة الشقي ربعين شلا مش ثلاثة. Oui parce que il raconte les Kabyles على l'histoire هذه. اسمع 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 صافي، شحال مليحة Oui هذه. صافي اسمع اسمع. انت اللي بعثتها له. شحال مربي، بيعجبني هذا ال jeune. شو هذا ال jeune هذوك تشوفوه هاوليك هذا يشطح. انا بعثتك تاع الطهر سيلاب يشطح على بالك مصطفى. ولا ما طلعت عندي. هذا لازم يكون عسل. صح كي تشوفهم في السطاد هكذا تخوف، عباك imagine انت président لك على بيع لازم تخدم. امين. السلام عليكم خويا. اهلا بك امين. لاباس لاباس، راكو كاع مرازين. خدمة. نعم bien sûr. الحراش ربحت 1-0. امين. بدات تلونسي طلع ان شاء الله، طلع مصطفى. لاباس خو؟ الحمد لله. امين. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الحمد ربي. صافي اذا زاد هرب ثاني هكذا يدير كل زوج دقائق يخرج، تقول لي عطش راح يشرب ويجري. انا جاب لي ربي مع الساس في الليل يروح يعس ويولي. والكاز فراوه امين هذيك البلاصة قالوا لي شيخ سماتي قالنا. والله ما رحت يا حسن، والله ما رحت صراحة، ما رحتش لهذيك البلاصة. الصباح وانا مع صوالح طوموبيل عاودت لها هادي دير هادي دير هادي دير هادي. تسمى les choses تاع الدار، تسمى تريقلي امور تاع الدار. bien sûr يا خا، الجماعة bien sûr bien profiter باش ما دير. نعم la routine هذيك هي. ودا نوجدو روحنا la semaine هذه هي. لازم نهار اللي عيه هو اثنين تاع الحد تاعكم انتم الحد. صامت صامت الحد. ولا تدخل لمسيد كيما تكون صغير هكاك، ولا تدخل لمسيد. اثنين هنايا، اثنين هنايا، واحد dégoûtage، اثنين هنايا في الانجليز. انتم اليوم week-end، اليوم week-end. même غدوه week-end. بديتو الخدمة حسن ولا مازال؟ نصبك ماشي كاع نصبك، غير تاع l'école، تاع السبيطارات باينين، تاع les supermarchés كيما نقولوا حنا باينين، اللي باقي كلش مغلوق. يخدموا كاع من الديور، اللي يخدم مع في الشركات يخدموا من الديور كما نقولوا حنا. par internet هاكا la plupart عباك هنايا كاع يخدموا تاع l'assurance تاع مليح، هادي l'administration. مليح مليح حاجة مليحة، بصح ما يخلصوهمش، هذا هو المشكل، ما يعطولهمش حقهم، فهمت؟ هنايا على بالك ما يمدولهمش. هنا اللي يخدم في كيما نقولوا حنايا واسمو يا ربي الادارة ما اللي حاكمينهم ياه، بصح الاخرين كاع. كيفاش surtout مع كورونا والازمة هذه شوية ال offices ما بغاوش يخدموا حسن. non قلت لك من الدار راهم يخدموا la plupart. كلش مغلوق مصطفى، شكون اللي يروح l'office؟ كلش مغلوق. ايه انا بنتي تانيك ما عندها البيرو تاعها في الدار، يخدموا من الدار. ايه في الدار. هي d'origine الخدمة تاعها غير بالكمبيوتر. انترنت. هي بلا انترنت كاع، انترنت الانجليز. ايه هي des fois ما تروحش للبيرو تاعها، تريح في الدار. كاين les jours même قبل كورونا يخلوها في الدار parce que تسقام لهم رخيصة الشركة، فهمت؟ الله يبارك. عندك ولاد كبار مصطفى؟ بنتي هي الكبيرة. الله يبارك يا ما تبانش. بنتي قرات commerce. الله يبارك. مصطفى هرب السنة الثالثة. امين. هرب السنة الثالثة، كي كان يقرا الثالثة هرب مصطفى. راح صغير. شحال عندك l'âge مصطفى؟ شحال عندك؟ شحال تلعب في l'âge؟ صح يا امين، live واعرة، live واعرة. مالا مورا l'âge. واش راك امين؟ ça va انت قد خويا احمد. لاباس مصطفى. ça va الحمد لله، وانت ça va؟ البارح sujet وهربت نتايا. على تحت الحراش. انت طلقت sujet وهربت. تحت الحراش. انا بايت حق ولا؟ والله ما نسمع. درت وحده على جارك يا الصافي، ها تاع عليه هنا. امين قال والله العظيم. امين صافي قال لك la première fois اللي سمعت باللي تحب الحراش. انا والله غير toujours فهمتي c'est normal هذه هي. الحراش كاع تاع الحومه مهما كان لازم. لا كي جاو انا كان عنده restaurant في الصباح، كان عنده عندي نحب مولوديه بصح الحراش ثاني. انا على بالي جاب من الجزائر، كان عنده restaurant في لاريا صلاح. قلت لك احنا مولوديه بصح نحبوا الحراش، الحراش نحبوها. امين الحراش d'origine Alger. من جامع اليهود. جامع اليهود. جامع اليهود. جينا صغار، جينا صغار احنا، جينا 88. 88 انا. انا نشفى شوف. شكون شكون طارق طويل؟ شكون؟ كيما بيير ريشار. ها؟ امين. شكون سي امين قدام. لا لا لا. ال dispensaire تاع ديدين. الباطمه تاع ال dispensaire تحتها. هذا وين كانت بكري البلدية، كانوا en face البلدية بكري. كي جاو يسكنوا جدد كانت البلدية en face ليهم. حنا باطمه كيما بريد هذيك. حنا الباطمه تاع ال dispensaire، bâtiment تاع ال dispensaire. وين يسكن بريش؟ جاهد. هذوك ولا جاهد يزيد. يا امان. واسمه خليفتي قال لك الحراش التاريخ تاع القلب، ولا هو هم شكون يكتب الحراش قبل منهم هما عندهم historique ماشي bien sûr. la famille خليفتي اوني خو عندهم la historique، هما يصنعوا تاع الحراش donc bien sûr هما la famille انفر الدنيا كاع يتيك كاليتوس تلقاهم la famille كبيرة تما، la famille خليفاتي. نعرف la famille خليفاتي كاين même بيرفور وش بيك كاينين كبيرة ولاد الحراش في زوج حاجة كيما la famille طلحة la famille طلع. شوف la transcription de l'état civil تاع les Français هما اللي سمونا هكذا خليفاتي خليفة وكيف بوصباع بولعايب طرش، ويسموا الناس على حسب l'appellation تاعو تاع الزنقة. كانوا يديروا recensement على حسب العرش، des fois على حسب العرش، على حسب العرش وعلى حسب l'appellation. Même عندي Français ça existe aussi، عندي Français trouve des noms le bœuf le renard bien sûr l'oiseau la blanche le rouge le c'est des noms qui blanc. هما خلطوها كاع، كانوا des grandes familles كل واحد وين رماوها. ماشي شوف عندنا، شوف هذا امين، عندنا Kabylie كي يجي ال Français مع واحد. السلام عليكم. مع انا اهلا بك محمد. السلام عليكم. صحة محمد. السلام عليكم. السلام عليكم. شلون لاباس؟ اليوم سهلة موحه. الفرح جا. درت mise à jour. درت mise à jour bien. راك فرحان موح؟ شوية. تشوف شفت هذوما. شفت هذوما. Oui لازم السفرة السفرة. Oui. راك تشم ريحه الطلعة، راك تشم ريحه الطلعة، راك تشم فيها، راك تشم فيها. بصح اللي خايف تطلعوا في l'amateur يا موح. هذا Première division تطلعوا في l'amateur. راني خايف. انا قلت لك راني خايف العب. قلت له يا موح راكم تشموا راك تشم ريحه الطلعة. عندهم équipe مليحة. عندهم staff مليح، عندهم staff مليح. Bien sûr. لا مليحة مليحة. فيها l'expérience مع les jeunes، خلطه طلع لازم لها l'expérience، les joueurs تاع l'expérience. راك فاهم؟ جابوا les joueurs تاع l'expérience ça va هذا العام. الله جابوا les joueurs ça va. ندخلوا الجعدي بالك يكسر. ماشي les anciens joueurs. كاين الدراق واسمه. دراق كاين اسمه هذاك ابو حافر، كاين les joueurs ça va. JSK ربحت اليوم، JSK ربحت مولوديه اليوم 5 juillet. 10 ربحوهم. والله ربحوهم. 16 عمر غريب. لا السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. سلام. حكيم. حكيم السلام عليكم. سلام لاباس حسن، ça va لاباس. رانا نقصروا الحراش ربحت 1-0 حكيم. شكون الحراش؟ انا ما نسيبورتيش الحراش. Moi, j'aime pas le Harrach, moi. Je suis pas Harrachi, moi. Ah oui. Moi, je suis pour Maison Carrée, Maison Carrée. L'USMMC. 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 شيعة كحلة وشيعة بوكدا. كحلة كحلة. شكون هذا اللي لابس الحراش؟ يلعب ثاني تاع الحراش، ال survêtement تاع الحراش. لا جاري. انا جاري ما إيه الله يبارك دوك. لا ميقاس، لا ميقاس، la famille خليفاتي non والله. إيه واش راه رشيد؟ انا شفا رشيد كريمو، رشيد كريمو، شكون ثاني؟ زروق الله يرحمه، عثمان بابا عثمان، محمد عثمان بابا عثمان، وخوه محمد الكبير الله يبارك، الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه. la famille ما شاء الله خليفاتي. عمك انا ولاد محمد طوشه عمك على بالي. والاخر واسمه ثاني مراد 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 هو البيان، مراد اخينا تاع مسجد الله يبارك. والله وليد عثمان، ما وليد عثمان الله يبارك الله يبارك. وانا سكن في ال septième نعرفك نعرفك يا عارفك. ها كم سي يعرفني؟ شحال في عمرك؟ 33 سنة. انا نعرفك، على بالي بلي خو سيدي علي ودحمان. بارك الله فيك. oui صح صح صح. لاباس كنا حكيت والله غير الحمد لله يا خويا، نعمه الحمد لله. ça fait plaisir بارك الله فيك بارك الله فيك. توحشت انا الحومه بالبزاف، ما كاش كيما توحش الحومه كيما انا. Bien sûr bien sûr حاجة عادية بالبزاف بالبزاف بالبزاف. كل صيف نقول الصيف الجاي، الصيف الجاي حتى لقيت روحي 32 سنة ما كاش تزارع. الوقت يجوز بالخوف، الوقت يجوز بالخوف. لا صافي. انت حاكم لازم تهبط مع خويا مراد، كيف طلعتوا؟ والله تا مراد اخوك مراد جوز معايا l'armée في بليده نشبالها هكذا. انتم طلعتوا في مول l'armée واحد الشهور، طلعتوا في مول l'armée هذاك هو الوقت تلاقي في بليده في لونتيا، هو قعد تماك وانا في كتاوني الوهران. هو كي من بعد غير خرج شفا الضربان هذا l'accident مع هذاك وليد لابيجري نونو، مع نونو هذوك كانوا في زوج في l'armée كيف c'est un ami في من l'armée نونو. ومن بعدك زاد من تم هو راح لهولندا، من تماك وانا من تما ما هبطش والله غير من تما. والله على بالي، وكنت معهم contact ومنها même درك راني معهم contact كي راهو في فرنسا. واش راه عمومك رشيد كريم لاباس؟ الحمد لله. راح لهم وراهم يسكنوا وين؟ رشيد في الغاية وكريمو في القبة. الله يبارك. رشيد كان هنا واحد العام في الانجليز صافي 88 جا لهنا في 88. مر خرج من يطلع direct. جا هو وزكوكي وقمار شي حاوه ثاني. Non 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 جا هو وكريم زكوكي، لا ماشي كريم، واسمه والله نسيتو كاع اسمه، واحد الروجي شوية، وهاب. وهاب الروجي بطل جديدة. وقمار فوفو مراد اللي راه يسكن صوت في كانت ولا ما بالي. دوكا بالك رشيد والله ما على باليش كيفاش هبط شغل sais pas والله ما شفيتش ما على بالي، انا ما على باليش. دوكا في Air Algérie خدام. وين؟ Air Algérie ماشي pilote. لا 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 هنا في Air Algérie، Air Algérie. ايوا Algérie في الخطوط الجوية الجزائرية في l'aéroport. نعم وين؟ Ça va شاف الله يبارك. الحمد لله من 94 هو تما. ولا قصرت معاه ولا بلغ له السلام خويا بارك الله فيك. والله نقول ما شاء الله رشيد ما تسمعش كاع صوته كما نقولوا حنايا، ما تسمعش كاع صوته كما يقول لك ما شاء الله والله ما شاء الله. عائلة تاعهم الحمد لله والله. ربي يحفظه. كنا صغار شوية، غير يخرج مراد ولا زروق الله يرحمه يعيط علينا، حنا في الليل جماعة تحت البالكون يسمعوا مع العياط، فاهم؟ صح. نقصوا من الهضرة، هو غير يدخل حنا نبدا نزيدوا في الهضرة، فاهم؟ هذيك وكانت يمات سيف الدين premier étage la cage 27، هذيك ترمي علينا الماء، كنا est-ce que premier يعني هكذا ولا ترمي علينا الماء، خطره تجري مورانا، حنا شغل الله غالب نحبوا نريحوا قدام la cage شغل جماعة ونقصروا ونعيطوا العيط، كنا يا دراري وقت الرقاد 10 تاع الليل وحنا مازلنا برا هكذاك، نقول لها OK وخطره هبطت تجري مورانا، surtout في الصيف شي واحد الايامات. وشكون مازالهم كاع هذوك، مازالهم كاع واحد ما رحل من la cage 26 كاين لومونسار قدامنا مازالهم. شكون هذاك؟ عمر محمد مازالهم هذوك، مازال عمر ساكن فيها، ودار عطوش يسكنوا فوق داوس، ودار عطي حليمة واللي قدامهم منا خوهم عبد القادر، ولا ما على باليش جدد عبد القادر والله بالك جاب لي ربي مازال غير la famille قندوزي، la famille صورة la famille عبان في ال huit ولا famille بابي ولا famille تاع ال six اللي مقابلين بابي ولاد كانوا lycée بابا الفوزي، ديك شنو فوزي هذا، ودار بالعروي مازالهم تماك. بالعروي troisième étage ماش، ودار ريش، دار ريش مازالهم، ودار قندوزي مازالهم sept حنايا، وكان رابحي la famille رابحي قدامنا. والله رابحي حتى باش تفكرتو نسيتهم كاع. الناف دار واسمه دار رزقي، ما شكون رزقي اللي كان بان بوليس. جياسكا والله عبان عبان تاعكم كاع بوليس حكيم كاع، الله يبارك. لا بصح بوليس من الكبار هذوك، ماشي des jeunes. دار عايبه الله يرحمه باباه، دار وكاين دار بابي، وكاين دار شاقور لا عايش في عبد الحق لا عايش في فرنسا. و la famille السمار رحلوا اسماعيل وفي ال huit حنا حكيم دار فارغة دوكا، واحد ما ساكن فيها. لا راهي فارغة. وراح تبيعوها للبيع ولا؟ وين البيع؟ ما نعرف بلاصتو مازال فالوراثه الوراثة واعرة، الوراثة الموح ان شاء الله. لا ماشي واعرة، mais يبيعوا فيها ما على بالي، سمعت هكذا ما نعرف والله ما على بالي. الله يبارك. سمر راح من تما خليفتي. شكون؟ سمر راحوا. اسماعيل والله ما سمعتك. راه في زيرالدا، اسماعيل راه قدام مصطفى الكحل، راه في زيرالدا نقصر معاه من ذاك. قال لي حكيم يتسحق، واش تسحق ولا عندك مشكلة ولا عندك هكذا نقدر نعاونك avec un grand plaisir. قلت له يا خويا علاش انا وشنو والو؟ قلت له ان شاء الله. قال لي تسمى anything، راه يخدم شغل divisionnaire ما باش في المطار، واقيل في المطار قال لي في بالحومه، قال لي في بليدين، يا ما قدرش يوالف، قال لي في بليدين. صحابو تما ما قدرش يوالف، قال لي والله ما قدرت. voilà وتبدلوا كاع الجيران la cage 24 25 27. والله يا حكيم غير نروح نحصل روحي براني دوكا، نكذب عليك يا خو، شغل ما تبدلت بزاف مش كما كانت يا جينا واحد وقت جديدة راك تعرف، شغل اللي معانا كاين اللي رحلوا بزاف، صحابي انا كاين بزاف اللي رحلوا. واش حبيت نقول لك من la cage 24 ل 27 ماشي تاع مشاكل، ماشي كيما نقولوا واحد الوقت تاع وكاع هكذا ولا والله كاع عاقلين، ما حتى الفوق كاع من الفوق لتحت كاع عاقلين والله. تبدلوا. لا واحد الوقت باش تهبط لتحت لازم يكون معاك باباك معاك ولا خوك الكبير ولا لا والله دوكا باش تروح. شفا احنا كنا صغار باش نروحوا la foire لازم حتى نروحوا على مول ال bâtiment، قال لك صحاب لتحت لا يقاطعونا، فهمني؟ كنا صغار، ومن بعد بشوية نهار يولوا يعرفوك وكاع هكذا، شغل خلاص تولي تعوم في مازله، تروح الغابة، تولي تريسكي في la foire، خلاص شغل دير اسم، شغل الناس تولي تعرفك، فهمني؟ هذه ما بصح هما ما شاء الله والله العظيم، والله يرحمها، هي تقول لك شغل هذيك ال bâtiment شغل شهده تاع النحل على بالك. ولات la famille مزوجين كاع بيناتهم، كل la cage مزوج ب la cage، كل ولات احسب من la cage. علاش 14 من 15 حتى 36 كاع متزوجين بيناتهم، كاع اضرب من الطرف للطرف، شغل فاميليا فاميليا ولا صح تما bien sûr. شغل هكذا في البلاد هكذا، شغل من ال village ولا من القريات يشوفوا غير اللي قدامهم هكذا، ما يروحوش بعيد. وتجيهم سهلة، يمات هذا طاف يمات هذا وبابت هذا وهي رايحة هكذا مشات في اليدين. بصح دركا ملي داروا هذوك البيبان تاع حديد وكاع، شغل الجيران ما ولاو شغل ماشي كيما زمان ماشي كيما زمان، بدلت ماشي كيما على بالي، كلش تبدل. لازم كيما يقول لك واحد you have to adapt في هذاك ال système، فاهمني؟ la génération تدخل، فاهمني؟ شغل صافي plaisir جديدة وقتهم دوكا هما. بكري كيما يقولوا بكري ناشفة شوية، كانوا العراس حنا ودار جيراننا اللي قدامنا كل شغل دار واحدة، بدلوا الديور يسلفوا لك الدار، الديور راك فاهم. شغل انا مش نشفى تما، مازالني صغير mais نشفى à peu près، شغل الديور تبادلوا à l'aise، راك فاهم. باش يعطيك دار ولا غير يخمم لك يا يدب عليه، مش كيما بكري. لا نشفى حنا في حومتنا هذيك من la cage 24 la cage 27، حنا كنا صغار وكانوا الكبار تاع كبار علينا كيما خو قادر هذاك، حامد، جمال، زومبلا، سينوح، كانوا بزاف des gens تما. وكان في la cage 22، la cage 22 oui، كان عمي صالح العايبي يبيع الدخان en détail في la cave، تعرفوا في la cave. الله يرحمه. ولا ها مات نعم، لا مات، عنده وليدو commissaire ولا محمد ولا محمد اللي كان cordonnier. très bien، هذاك هو نعم. شفيت له. هذاك حنا نكونوا صغار هكذا قاعدين في الحومه، يجي واحد كبير من اسمع روح شري لي الدخان زوج قواره، والله ما ماشي تروح تشري تجري وتعاود تولي له، بارك الله فيك. قادر. على هذه واش حبيت نقول لك، دركا ما الانسان ما jeune صغير ما يقادرش واحد كبير عليه. ما bon ماشي كاع. Non، tout dépend العائله، حبيت نقول لك. ايه هي شغل دوكا كيما نقول لك ماشي كاع، كاين والله كاين ناس مازالهم. زمان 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 كنا صغار نشوفوا عجوزه ولا شيخ جار في القفه هكذا قدا، نروحوا نجروا لعنده باش نرفدوا القفه، نروحوا نجروا. نافيغيو. والله يا عباك نشفالها اقسم بالله نستناو بابا حسيسن، باباه مازالوا في الحياه، الله كما الله يطول في عمره. تعرفوا دار وحاشي، موح وحاشي تاع la cage تاعنا، كنا نشفاو له باباه كان يجي يخدم سوناكم بكري، كان يجي الله يبارك يخدم، غير يجي نروح نجري لعنده نرفد له القفه تاعو باش نطلع للدار. على بالك علاه؟ باش يعطيني تشينا باش. طامسون طامسون. اه باش يماهم الله يرحمها تعطيني كاطو، عباك يماهم سميرة تيفي يماهم. طيب. كاع الدار باش تعطيني الكاطو. الاخرين كانت كاع هكا، الله même حنا كانت في الحومه هكا من ذاك. national بزاف كانت كاع هكذا. ايه تهلاو فيك، مولك 500 يعطوك حاجة هذه. والاخرين la famille حوحو مازالهم تماك حوحو. مازالهم واقع، لا normalement. مازالهم. والله كي كنا صغار هما d'origine بسكره هكذا. بسكره. عمي عباس الله يرحمه كان حاكم السينما سبلونديت يا اخي في بيرفور قبل ما ينحوه. هذاك هو نعم. والله غير كي كل ما يروحوا بسكره واحد الوقت في الصيف surtout في الحومه الكابي القبايل، كي يلحق الصيف خلاص المسيد يروحوا كاع البلاد ليه كل واحد، وهادو يروحوا بسكره هكذا، يروحوا بسكره منا كيجوا يجيبوا لنا معاهم التمر، الدقله القرباعي هذاك الجراي وهذاك المعسل، كانت البنه. البنه، كانت الحلاوة، كان نقدر نكونوا قاعدين زعما في la cage صغار نسمعوا المراة السبات تاع المراة هابطة ولا غير نخرجوا من la cage باش والله ما يخرجوا هكا. والله شوفوا دوكا نشوفوهم جايين والله ما يخرجوا قليل، والله ما يخرجوا. شوفوا فاميليا طالعه ما يخرجوش من la cage يا اخو، عيب والله غير عيب، والله غير عيب يا. انا remarquيتها تما ما في نقعد في الحومه هكذا والله غير تشوفهم قاعدين هكذا في la cage، يشوف فاميليا طالعه واحد مع مرته واحد مع لا، والله ما يبعدوا يا. شوف احنا في وقتنا، احنا في وقتنا كان بابة السعود الله يرحمه اللي يسكن تحته شومبيط علواش، البالون علواش، البالون ما تلعبش في الحومه، لازم تروح للستاد. ما كاش بالون قدام la cage ولا كي على طونوبيل ولا غير مسكين يطلع ويهبط، يطلع ويهبط يعس في الحومه شومبيط. والله كان شوية حرامات، كان القدر فهمني شغل. حنا يجري مورانا ينحي لنا البالون، ينحي لنا البالون، يفشوا كي يفشوا يتقبوا يقطعوا بالموس. قلنا ها ما تزيدوش تلعبوا قدام الباب. كانوا جرادن، كانوا جرادن كيما la cage وين moustache كان jardin متهلي فيها، تقول راك والله تقول big garden flowers النعناع، كانوا شجور، كانت النية، كانت النية ماشي. كيما حنايا كانت la cage تاعنا كان jardin، كان بابات عمي واسمو يسكن premier اللي مقابل، لا اللي مقابلكم بابات عمر ومحمد اسمه يا ربي الله يرحمه الحاجة واسمه هذاك هو كان concierge تما، كان concierge هو اللي خرج، كان الحومه كل اللي يسكن premier étage concierge هو يخرج الزبل من la cave، يخرج الزبل اللي يحطو بابات كريمو. non انا مقابل دار خليفاتي، هو اللي حاكم ال jardin، هو اللي مستكلف بال jardin، فهمت؟ والله غير ما شاء الله ما شاء الله يا اخويا، تقول ماك ساكن bâtiment، تقول راك ساكن في فيلا، تخرج تلقى ال jardin قدامك، فهمني؟ والله غير ناس ما شاء الله تاع بكري، mais الله غالب كما يقول لك كلش تبدل، la génération تبدلت، كل وقت وقته، هذا ما كان ماشي même دراري صغار دوكا يشوفوها كيما كنا نشوفوها حنا بكري، la même chose. Non بصح ما عندهمش، ما كانش وين يلعبوا، ما كانش وين يجروا. حنا كانوا les terrains قدامنا، كانوا الستاد، كانوا la foire، كانت يجيبوا la braderie، فهمت؟ كيما قال ولاد قابيطو. كانت هذيك غير اللي هو راهم دركا les bâtiments هادو اللي مقابلين اللي دين هادو، كانت هذيك كاع بطاطا وما على باليش خضرة، فهمت شغل، كانت كاع بحيرة. حكيم même temps كانت الميزيريه تاني بكري ما صح صح الميزيريه حلوة كنا be honest، فهمني معنى كلمة الميزيريه. ما كان عندنا والو، ماشي كيما دوكا دراري صغار دوكا عباك tablette وتليفون ويقراو انترنت. Non ماشي لوحة وراح يتضارب ويدي des noyaux ويدي les bichettes وخشبات اللعبة. هذيك ماشي ميزيريه، هذيك كيما نقول لك حنايا حاجة طبيعية، ماشي حاجة naturelle، ماشي كيما دركا ب l'électronique وكاع. حنا كنا نديرو حوايج طبيعيين، نلعبوا السيرسو، نلعبوا السيرسو. oui قلت لك دوكا كاين كلش ويكره ولا حنايا حاجة طبيعية. بكري شغل بالك كانت كيما قلت هادو لعبوا les jetons بواس، شغل كل حاجة تجي في وقتها، شغل عندك وقت الرشاقه، وقت البالون، فاهم؟ كانت شغل تتبع حاجة، Non كانوا شغل كانوا ماشي كنا زعما غير نقرا وخرج لعب، كانوا بزاف حوايج نقدروا نديروهم، فاهمني؟ كان y a toutes les possibilités، تحب تقرا، كاين تحب تروح دير les études مور القراية، تحب تروح تلعب، تحب تروح la foire الدور، تحب تروح المازله تصيد، تروح الغابة t'entraîner، ما على باليش انا، كلش قدامك شغل، فاهمني؟ والوالدين كانوا ما على باليش انا، الوالدين الثمانية لازم تكون à la table في الدار، العشاء وقت العشاء لازم تكون، ومن بعدك اخرج دور وعاود دخل للدار normal. سيو. دوكا عباك باللي la génération تاع دوكا هاد les parents تاعهم la plupart كاع des شغل صغار. libre، شغل libre libre. ايه شغل صغار، ce qui fait la génération كبيرة كاع راحت كاع ماتت، ونقصان تاع التوعية على ولادهم دوكا نقصان بزاف. دوك شغل اولد غير يلحق 3 سنين 5 7 سنين 8 سنين او برا يلعب، يعيا يطلع للدار يرقد ينوض يروح للمسيد يعاود يخرج يرمي الكرطاب، راك فاهم؟ ce qui fait دوكا المراة ولا الراجل قلال اللي تلقاهم شغل واعيين على ولادهم، قلال منهم، راك فاهم؟ ماشي كاع، mais باش non واسمك حنا بكري كنا نخافوا من والدينا، من الاب ديالنا. علاش؟ ماشي مداصرنا، ماشي ما يقصرش معنا بزاف الوالد، الاب ما يقصرش بزاف مع وليده بكري ولا هكذا يدور معاه ولا تغلط تخلص، تغلط تخلص، دايرين كرافاشات مور الباب، غير تغلط تروح تخبى مور العجوز ولا هكذا. ولا دركا يلحق à l'âge de 12 ans 14 ans، papa tu peux m'acheter un téléphone، يشري له هاي smart téléphone، تهلا فيه. عيط عليه يقول لك traumatisé هذا ولا. انا قال لي واحد تربيه moderne هذه، قال لك تعيط عليه traumatisé، كاش ما يصرالو. ولا بكري نضربنا عرشنا خدينا المطرق وما صرا والو. قال لي واحد بالعكس بالعكس بالعكس، اهمية تربينا خير يا دوك تعيط عليك traumatisé، اسمع تعيط عليه يقول لك راك تخلعو traumatisé فيه، راك ما فهمناش l'éducation كيفاش كانت من قبل. والله والله ما فهمنا صح. والله. امينه وعايشها ويشوف فيها تما. دوكا في عود يربي وليدو تربيه اسلاميه، يوري له الدين، يوري له القران، الصلاة هذه. دوكا عباك ما يهضرش مع وليدو بالعربيه، c'est interdit. دوكا يهضر مع غير français في الدار، viens manger، viens on va marcher، روحوا نشري caniche. moderne، تربيه moderne دوك. ولاو شغل عباك باللي دوكا ولاو تروح المسايد، انا شفتها، تروح المول باطيمه، انا نطل خاطر انا نطلها وقدامي تما من الدار. هذا كي كنت الصباح كي كنت داخل المسيد نشوف نسمع نعمر القرع نوقب نشوف، تشوف كيفاش يهضروا مع ولادهم en français، يا عمري en français. قول يما ولا بابا قول هو الله احد، والله ما يعرفها، راك فاهم؟ لا لا، دوكا الطفلة تقول لك maman maman ولا تقول لك بابا. فاهم؟ حنا نقولوا اي، حنا بكري نقولوا اي ولا يما، اي ولا يما، اي يما، اي ولا يما ولا بابا. بابا انا شغل صدام، غير يشوف فيك تفهم كلش، تولي ترعد وحدك، فاهمني؟ آه الهبة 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 بكري كان. انا شوف، انا كان جدي بكري صح، الله غالب هو هكذا يا اخو، ما تقدرش تبدلوه. انا جدي يتلاف في الدار، تخلص يسمعك تهضر بالعربية في الدار، والله ما تبات في الدار، في الدار العربية والو، غير قبايليه. لا لا، شفالو شفالو شفالو، الله يرحمه. انا شوف نقدر بالك يعيط عليا بالك على القبايليه، خاطر علاه بالك نتقبلها، راك فاهم؟ عباك علاش؟ خاطر لو كان زمان يهضر français في الدار خير نهضر قبايليه خير. القبايليه هما الامازيغية تاعنا كاع، راك فاهم؟ شو نفتخروا بها. بصح انا ال français ماشي تاعي خويا، باش نهضر français؟ مصطفى قبايليه. مصطفى اسمع، هذا جزء من ال sujet تاع حسن اللي قال لك مبدا، هذا جزء منه، راك فاهم؟ المبدا ديالو هكذا، ال principe ديالو هكذا. ايوا هكذا ما يحبش. انا الله غالب جدي يقول لك العربية ما تهضرليش العربية في الدار. ال principe ديالو خا. اسمع هكذا الله غالب. دوك انت تهضر في الدار، تهضر دوك باش امين ويهضر مع اخته ولا مع اخوه ولا مع باليش مع يماهم français، يجي باباه يعيط عليه، واش انتم قور ما تهضرونيش انا français في الدار؟ يا خويا هو هكذا، بابا هكذا. صح، principe. ما تهضرونيش français في الدار. دوك وانا جدي هكذا، يا جدي عامل هكذا، الله غالب. بابا شوية mais جدي plus، جدي c'est شوية plus شغل direct، راك فاهم؟ ما على باليش دوك نقدر نقول لك. ايه بكري اسمع. ما نقدرش نقول لك عنصري ماشي عنصري، mais هو كبر ال principe ديالو هكذا يمشي عليها. اسمع، les parents بكري كانوا les familles nombreuses، لازم يكون ال parent يكون strict، لازم باش يجي 10 الدراري ولا لازم يكون dur عباكم كان ما يمشيش هكا déclencha، فهمتني؟ ايمن يتساهل مع واحد تروح ال machine كاع، راك فاهم؟ لازم. انا فهمت واحد الحاجه، بكري كان خوف ودوك ولا قدر. انا هذا واش عرفتها في الدنيا هذه، بكري تخاف باباك وهذيك الخوف الرهبه، دوك بصح ولا قدر، راك فاهم كيفاش حبيت نقول لك؟ هكا تربى لك. هي تولي لك الخوف من الاستاذ في المدرسه، ويزيد باباك الخوف الثاني، هذاك اكثر من تاع الشيخ تاع الدار. تاع الخوف هذاك يربي القدر، تولي تقادر هذاك ال personne، كيما في المسيد كنا نخافوا هكا الشيوخ هكذا، بصح كي كبرنا هكا نقدروهم، راك فاهم واش حبيت نقول لك؟ même باباك. انا بابا الله يرحمه كان يقول لي اسمع، 8 لازم تكون في الطابله، تعشاو كاع ensemble هكذا. لا كاع حاجه. دقيقة دقيقه، تاع شنو، 5 دقائق ولا يغزر ما كاشني في الطابله، ويخرج من البالكون يقلب ولا يعيط لي والله. وكي نطلع نجري في الدروج، septième étage، إيه نطلع نقول نفوت l'ascenseur ولا غير نفوت l'ascenseur، شغل الخوف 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 الخوف. الرهبة كان رهبه. حكيم، عباك باللي لا remarquيت حاجة يا حكيم، نقول لك حاجة وجاب لي ربي تشاطروني كاع فيها. بكري زمان كنا نشوفوا في الحومه، كي نوضوا الصباح نخرجوا كاع في وقت واحد، جوية 9 ل 10 كاع انا برا في الحومه، ياه كاع انا في الحومه، كاع نتلاقاو تما. remarquيها تلحق، شوف تلحق 12 12 ونص، الحومه كاع تولي فارغه، كاع يروحوا يتعشى يفطروا. عاد نخرجوا كاع 4 مور العصر. مور العصر. نخرجوا ضربه واحده، نخرجوا ضربه واحده. تولي same thing، تولي كيف كيف، كي تلحق 8 تاع العشية نعاودوا نطلعوا كاع نتعشاو، ومن بعد نعاودوا كاع نهبطوا. سبحان الله، شغل مريقلين على واحد ال système كاع اليدين هكذا، هذا ال système تاعنا هذا في اليدين. حومات واحد اخرين ما على باليش، بصح في اليدين كلهم مريقلين، سبحان الله. كاع كانت هكا، كانت هكا. دوكا ال malheur تلقى الدراري على الزوج، على الثلاثة في السخانه مربيين. surtout لا surtout. بابا يبعثوا يشري له الدخان، يبعثوا من الدار يقولوا روح شري الشما، شري الدخان، وجي يبعثوا على الوحدة، على 12، على 11 هكا. ويسمع له يروح يشري له normal. شوفوهم في الحومه، كطفل صغير يروح يشري بابا. هما interdit يا اخو، interdit. لا لا لا، انا يحكي لي واحد صاحبي، قال لي قلت لوليدي روح غسل لي طوموبيل، قال له اعطيني 5000 ما نغسلها لكش باطل. هذا وليده وهذا باباه، قال له اعطيني الدراهم ما نغسلها لكش باطل. والله قال لي كيفاش عايش انت دركا في هذا الوقت، la génération تاع هذا الوقت. حكيم الا ولف له هكذاك c'est normal يقول له. اسمع، الناس بكري واش يقول لك؟ يقول لك الصغير كيما تربيه والكبير كيما تولفو، فاهم كيف؟ كيما قلت لي la génération، الوقت اللي تبدل، هاد la génération تبدل معاه، ما عندهمش ما يديروش حاجة في سبيل الله، ولا يقول لك نعاون على هذا في سبيل الله. لا، اعطيني تشيبا، اعطيني ما ندير حاجة باطل ولا ماده، ولا الماده الماده، نعم. هي حاجه. اباك des fois طيح en panne، تحير شكون يطبع معاك، ماشي كيما بكري الناس كاع تطبع معاك. des fois تحير الا طحت en panne، des fois تشوف هكا ما كاش كاع واحد، كاع هارب واحد. تولي خايف، تولي خايف. بكري نهار طيح en panne وما يسقسوك خونا راك en panne، نعاونوك، هما يdemandو بالمعاونه. اقسم بالله، اسمع، والله العظيم غير بكري زعما يما تبعتني نروح نشري الحليب، نزيد نهبط عند الجاره نقول لها نشري الحليب، نشريك معايا. صح، نعم. سبحان الله العظيم. دوكا هاي يما يما. ايه قاعد جبدوا روحهم، اسمع، والله قاعد جبدوا روحهم. دوك في العراس العرضة راهي à peu près، يكذب عليك العراس. شوف الاخر يا واحد بنص عين، الاخر بنص عين. بصح خلينا بصح هادشي درت لي شباب. هادشي يصرى غير في العاصمه، تخرج على برا ولا ما كاينش شغل هكذا. النية مازال، النية على برا مازال هذيك النية، والناس كاع كي يديروا عرس الدشره كاع تجي تتعشى يذبح. دركا راهي باك راهي ولات العقلية ماديه. هذه نعم مادة هذيك هي. جبد لك حكيم هذه قال لك على برا. انا مازال وشتها ثاني، شفتها يعني كما نقولوا même هو راجل اختي غير كيما مات الله يرحمه. الله يرحمه. Ben انا كنت نشوف في الجنازة سبحان الله، تشوف même يعني الناس يجوا من دشور واحد اخرين، يجوا par exemple من بيلفور، من لا راديوس، من بومعطي، خاطر علاه تاع الدشور هادو كاع ما يعرف يسمعوا او مات فلان في الجرة هذيك يجوا. لا صح، حضرت انا اختار جنازه في بلاد واسمو هكا بلاد قبائل، والله الميت كيموت والله كاع يقفوا يعني يقول يديروا l'annonce تاعو. انا شفتها في واحد البلاصة في اقبو الفوق هكايا، حضرت واحد الجنازة تاع واحد والله ça m'a marqué كيما نقولوا، sont bien organisés في الجنازات، يغلقوا الحوانت، كلشي يغلق، كلشي يغلق، وكاع يحضروا. الله يبارك يعني هاد les habitudes هادو، العادات هادو ملاح خو، يحبس اللي يكون يسوق يحبس garer côté تجوز والله غير حاجة يعني remarquable. نقصت بزاف. وثاني دركا كلشي غلا في البلاد، كلشي غلا، كلشي غلا، المعيشة غلات على بيه اللي بزاف. نقول لك حاجة يا حاكم، كي تنوض الصباح تخمم غير على الخبزة هذيك، ما تجيب خبزه هكا الدراري كذا حليليه، ملي تروح وانت تخدم حتى خبزه الحليليه صعيبة، راهي لا باك نهار كومبلي وانت تجبد هكايا باش تجي تدخل للدار توكل ولادك الحلال، هذا واش تخمم. باك وتحافظ على ال poste تاعك، تحافظ على الخبز تاعك، تحافظ على هادو. و surtout واحد الناس يا حليل، كاين ناس salarié تلقاه كراي، تلقاه ما عندوش دار، تلقاه c'est difficile، فاهم؟ لازم يخدم زوج خدمات. Des fois كاين ناس تخدم زوج خدمات ما تلحقش، يخدم خدمة منا ويخدم في الليل، يجي يخدم في جهة واحدة اخرى باش يوكل ولادو. هاي هذه فاش مليحة، واحد يبدا الخدمة من صغرو مادام قبل ما ي préparer l'avenir ديالو، فاهمني؟ Oui العش كيما قلت انت يبني، فاهمني؟ شغل ماشي كاع الرقاد والاخر ينوض على 11، ينوض يلقى القهوة واجدة، يدخل للدار على 12 الفطور واجد، العشاء، وما يخممش كيفاش راهم يجيبوا هادو، راهم كيفاش راهم يجيبوا والديه ولا اخته ولا خوه ولا القفار للدار، وهو تلقاه مازالو في عمره 25 سنة ولا 26 27 20 ومازال ما كاش خدمة. كي تروح تقول له وكله ما كاين والله بالمعرفة بالتشيبه وهكذا ما يتحركش. هادي اللي هلكت la jeunesse، هادي هلكت، هادي toujours عندهم l'obstacle في مخه ما يتحركش، يقول لك ما كاش خدمة، ما ي naviguer، ما ي bouger، ما يحوس يجبد، ما يروح يخدم. يا سيدي يخدم، روح جيب الدورة هذاك، جيب الحلال. انا شفا كنا نقراو والله نروحو naviguer باش نقراو، نطلعو la fac، نديرو نروحو بزنسو، روحوا تلالات، روحوا هادي، روحوا لهادي، نخدموا la foire، نخدموا صبيغه، نخدموا n'importe quoi، نجيبوا الدورو، ما نستناوش حنا والدينا. شغل يحبوا الربح، حاشا ماشي كاع باش الناس ما تفهمش. والله يا خويا امين كنا صغار خدمنا في la foire، خدمنا عند les stands، في les stands عند les étrangers، رفد الثقيل دخل منا، ومن بعد كي تبدا la foire والله اولاد الحومه كاع ديها من تحت، surtout من تحت حتى la cage قول 23 ولا كاع يبيعوا لك كاسكروت، الكازوز، البيض مغلي في وقت la foire. كاين اللي مسحوا الطوموبيلات، الكاروات، ما يقولكش عيب ولا يقول لك نجيب الكيفه تاعي. والله معينا نبيعوا الكاوكاو داخل la foire، الجدارميه يجروا مورانا، ارفد وعاود هرب، ممنوع سوق الفلاح بكري، فهمني؟ خدمنا فهمني، ما نروحش انا نقول اي ولا بابا اعطيني درام، راني حاب نشري سروال ولا راني حاب نشري جاكيطه ولا راني حاب نشري training، فهمني؟ يا حكيم حنا كنا نبيعوا الكازوز في السوق، يا ما السوق لا شفت كي كان السوق اللي تحتها في الاخر نكونجيليو الكازوز، تاع الطوموبيلات، نبردوا الكازوز ونديروا les glaçons، نروحوا تما في السوق ونبيعوا. السلام عليكم ربح. السلام عليكم شباب ولاد الحومه. السلام ربح، لاباس؟ السلام عليكم مصطفى، امين، خوتنا، لاباس. راكم لاباس؟ الحمد لله، الحمد لله، لاباس. صحتكم لاباس؟ الحمد لله. انا خدمت فيها يا سي، وخدمت لا. اسيدي راكم تغيبوا يطولوا بزاف علينا من داك وخبطونا ب live. ظروف. انا دائما حنا 7 ايام رابح. شوف ندير، شوف sur 7 sur 7 عندك حسن. اسمع. 7 sur 7. اسمع مالك قد ما تقول لي ماشي انت، ماشي كيما الشيخ سماتي. ماشي مالك، الشيخ سماتي ساكن ماشي مالك، هذا مصطفى. مصطفى. مصطفى، اسمع لي مصطفى، قد ما تقول لي انت ماشي كيما الشيخ سماتي. الشيخ سماتي ساكن في ال live، هذاك هو جاب ربي ماهوش ساكن في الليدي، ما شاف المحمديه، راهو مع حسن في داري، في داري. ما في شوتلاند، في شوتلاند. قدامه تما. مصطفى à jour، مصطفى à jour. اسمع رابح، شوف انا نخدم 5 ايام. يومين راحه. انا خدمتي راني في الطوموبيل H24. كي يعيط لي راني répondi وني نقصر معاه نسوق، كي نكمل الخدمة نجي نصلي صلاتي ناكل وراني نقصر مع حسن. الله. انا عجبني حسن des fois ينسى ال live، خليه يشعل يروح يرقد ولا يروح يدور مع الاخر تاعو شويه، داك الشيء تاعو هكذا، ومن بعد يرجع: واش مازالكم هنايا يا جماعه؟ لا بصح هو فاش حسن مربب ما يطفيش ويروح، يخليه شاعل، يقول ما انا نخليكم ال live لكم ما حتى لا فاهم. والله ça fait plaisir كي تلاقاو هذا نقصروا، والله غير ça fait plaisir، والله غير ما شاء الله نعم. نعم. دار اباك انا النهار الاول دخلت deuxième، دار لي شغل drogue على بالك، دوك وليت ندخل هكا، وليت obligé على بالك، وليت ن vérifier نشوف لا دخلوا ما دخلوش، drogué ت. درت petit entraînement حسن يا ربح وقتلني البرد برا وبقيت نستنى فيه، وعندنا décalage d'heure مع وراو يسكن هو في l'Irlande ديك، وانا نستنى فيه وانا نستنى في الجنان: يا حسن الدنيا بردت، شوفيت وبردت، واني لابس من تحت محلس. ومن بعدك كملنا درنا حاجة خفيفه. اه bien. ودي ولاد حومه، ولا غير عيطوا لي حومه باك ماشي نسيتهم. يا ما شاء الله، قصت مع واحد البارح زوجة ثلاثه، ما شاء الله، قال لي رابح شفناك في ال live تاع حسن. قلت لهم خلاص حنديروا دوك الباز يعني. يا خليفاتي، يا خليفاتي، اسمع، صح الاخر راح يولي خالد لونيسي directeur technique تاع الحراش؟ صح. Definitely كيما يقول لك. Oui. قصرت معاه ياك. خالد عنده capacité بشي. قصرت مع واحد قريب 2 سوايع، حكيم لونيسي. اه OK. قصرنا والله، قصرنا 2 سوايع انا وحسن قصرنا. كان هذاك النهار كان راح، قال لي راح باش تما في Alger عندهم واحد l'académie. دراري صغار. خلوها les Espagnols. Les Espagnols، oui. صغار، ما باش دار معاهم. هم بداو يحلوا لك هادو l'académie، بداو يحلوا فيهم، بداو يمشوا هاد. راح يفتحوا خمسه قال les Espagnols. اه بداو يحلوا، مليح، واحد ي investi فيهم، واحد يدير لك les écoles هادو تاع ال foot. كاين génération كبيرة كاع صغار لهنا في الجزائر. Des bons joueurs. امين امين، سمعت امين، سمعت باللي قالت لك الدولة اللي حاب يدير sponsor يجري يدعم les équipes. علاش هذيك هضرنا عليها la dernière fois، كنا مع حسن في ال live، لا شفيت حسن، قلت الناس اللي لاباس بهم، اللي عندهم commerce، معليش يا خويا، رمي مليون، زوج، ثلاثه، 10، قد ما قدر يعاون les clubs، و même temps يديرهم شوية شغل ينحوهم les impôts. هضرنا عليها la dernière. ينحوا لهم les impôts، ومنها راهو يدعم ولاد حومته ويدعم les équipes، les petites équipes هكذايا، ما تدري ممكن يخرج لك joueur فيها ي sauver لك. C'est bon، هاك درت business، كي تخرج un bon joueur ولا راك تزيد تخرج يعني. والله يا امين هذه على حكاية هذه، عندي واحد صاحبي في نونت في فرنسا، la dernière fois جا هنا عندي l'Allemagne، هذا جاو يشرو طوموبيل باك هنا بزاف شوية هنا قبل الكورونا. La dernière fois قلت له واش راسيت، قلت له واش راه فلان، قال لي والله يا خو، قال لي ولا manager، قال لي دبر deux joueurs هايلين، قال لي وباعهم لدول الخليج، pays du Golfe. قال لي راهو يا خو خير deux joueurs من ال quartier هكذا يلعبوا فرنسا، des jeunes bien، يلعبوا bien، عندهم capacité، انا تعرف خاطيني football. قال لي دار لهم شغل sponsor وشغل كيما نقولوا حنا ولا ال manager تاعهم، وباعهم في دول الخليج، باعهم كما السد القطري هذا كيما نقولوا deuxième division ماشي première division، mais ça va ابا كي ت progressaو حنا ماذا بينا هاد الامور هذا les jeunes كيما يشجعوهم. شوف رابح، يا رابح، حنا فاش مخصوصين. ناس هادو les managers. ما طوروش بزاف هنا في الدار، بصح فيه business مليح، يقدروا يفوليو كيما نقولوا، يطلعوا ال niveau تاع البالون هكا، يقدروا les jeunes هذوما اللي راهم هنا في Alger ولا يقدروا يلحقوهم le haut niveau. جمال يا امين في ال football algérien، ال football algérien هما حنا في الجزائر ما يبازيوش على les choses هادوما هما يشوفوهم c'est des choses bêtes، هما لا هما c'est des choses شغل des choses très sérieux، خاطر لو كان كنا حنا sérieux، لو كان كنا حنا sérieux. نعطيك un exemple، chacun club هنايا، نقول لك اش un club par exemple ويست هام ولا ما على باليش، عندهم واحد شحال نقدر نقول لك واحد 50 واحد، هادو 50 واحد، كل واحد منينو، واحد تلقاه في عنابه، واحد تلقاه في سطيف، واحد تلقاه في الحراش، واحد تلقاه في مكتشفين هادو مصطفى. نعم مكتشفين هادو غيطالة. هادو un club هادوما عندهم كاش 50 بنادم، بصح تلقاهم كل واحد منينو. هذا كيسكوتي ال joueur، يشوف ال joueur مليح يديه وين يديه، ماشي خاطر هو راهو في عنابه يسكن في عنابه، لا هو par exemple نعطيك un exemple، انت تخدم هاي اللي كيقولوا مولوديه، ال club تاع مولوديه الحسن نسمعها واحد وشي على التلفزيون بيعنا حسن بيعنا. لا وليدي عايز سامحتي بس نعوص ولا بس اللايزه ولا من عندي واقع، لا ما بس اللايزه ولا ايش ما دي الميكروفون يا باش تهدر مع قباليه. لا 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 هذيك هي امازيغيه امازيغيه German German نايسيس. فهمت امين. par exemple مولوديا عندها مولوديا جاية في Alger Centre، مولوديا جاية في Alger Centre عندها 50 بنادم، هاد ال 50 بنادم يخدموا عند مولوديا. بصح واش يديروا مولوديا؟ يكونتاكتيوك شي واحد عنده علاقة زعما مع ال football، يبروبوزيو له، يقولوا انت تكون في عنابه، OK نعطوك خدمة تخدم معنا، شوف لنا ديكوفرينا des joueurs، شوفهم وخرج les quartiers منا، تلقى واحد جيبو ولا زوج جيبو، ومن بعد عنده عنده واحد اخر او يخدم في السطيف، واحد في عنابه، واحد في قلمه، واحد في الراطاك، فاهم هكذايا. هادوما تسمى chaque club normalement عندهم هادوما، هي normalement لازم هكذا، فاهمني؟ voilà عندهم les agents هادوما. contre حنا لا شارف كان داير chaque ولاية دايرة عنده un élément يديروا la prospection تاع les joueurs. Donc chaque ولاية. شارف كان من الغرب، كان عنده école من الغرب يجيب منها chaque fois. من الغرب هي ما تجيبش من les écoles، هي باك تلقطهم، تجيبهم من les clubs، تجيبهم من donc كيما حنا المدارس في الجزائر، المدرسة في الجزائر هي normalement chaque مدرسه chaque école في حومه عندهم. صح وعلى الخضر واش راك صافي لاباس؟ الله يسلم عليك مصطفى. السلام عليكم، اسمحوا لي دقيقة. خالد السلام عليكم، كيف احوالك؟ السلام عليكم. هذه غيبه. الله يغيبك. قلت خلي داك خليناك تستعفى خالد. واش خليتني؟ خليناك تستعفى l'entourage اللي درتو. D'accord. Bien ونيسي راك نهار. والله très bien الحمد لله ça va. الحمد لله الحمد لله. عليك امين تاع الهداف. عيط لي البارح ولا البارح وقيلا ولا البارح. قال لي كونتاكتيه ان شاء الله. قال كونتاكتيه. باش يعرضني للهداف. واش ربحتوا اليوم ماله؟ ربحنا. الله يبارك. Les vétérans تاع الحراش ما تخافش عليهم خويا. Bien sûr يا خاه مازال بن عيسي ومازال هذاك. اسمع السمانه الجاية الجماعة راهي داخل يا خالد. Oui السلام عليكم. السلام. قلت لك كاع جماعة صح فاتح. السلام عليكم. سلام. صح فاتح. قلت كم داخلين واقيل في 12 يقصروا ال live تكون معاهم ان شاء الله كاع كويسي موحى اسماعيل كاع راهم داخلين. وقتاش بالجمعة؟ والله سوا الجمعة ولا السبت ان شاء الله خالد. شوف parce que بالجمعة. عندنا رانا معروضين في ديسولي في الحراش، فتحوا لهم un terrain. وبالسبت رانا معروضين في تيزي وزو تاع معطوب الناس. معليش خلي ça veut dire الا ما دخلتش معاكم ça veut dire راني déjà occupé. خالد هذا الصغير اللي لابس ال vêtements صفرا وكحله يموت عليك، هاو تحته. هذا وين شفتوه. السلام عليكم. لاباس خالد. يا خالد يا خالد، علاش كي كنت صغير، علاش كي كنت صغير كانوا يزقوا لك الالماني، خالد الالماني؟ انا ما اكذبش عليك، انا واحد الوقت على بالي انا كنت شباب يعيطوا لي الالماني، فيما كانوا يعيطوا لي الالماني parce que كنت شوية صحيح شوية خشين athlétique، حتى كبرت باش فقت. فقت retard. على بالك يا خالد انا disputit معاكم هكذا في الحراش. oui كي كنت نتايا كان ساجي، كان حكيم الدان، كان العشعاش وش كان الله يرحمه ال gendarme هذاك اسمه l'entraîneur راميد الله يرحمه، راميد الله يرحمه. وشفالو كان يدي مدان من l'entraînement هو يلحقو بالطوموبيل حتى لبن جراح. ماشي هو اللي كان يديه، تا شكون كان يديه؟ حكيم. كان يديه صالح مطيش الله يرحمه. الله يرحمه. سكرتير تاع الحراش 504 كحلة. لا le premier jour نهار بدا مدان كان صغير، كان un grand joueur، كان شغل ماسي كيما نقولوا حنا، يحكم بالون يحكم بالون ما يحكم بالون، هما جابوهم لي راشدي، يحكم بالون ما يباسي حتى لواحد وحده، يدرب لي كاع la défense في ماركي. في صغرو كان grand joueur وعلى كل حال. اي محمد هاك اي سقسي خالد هاو قدامك، ها يموت عليك خالد. خالد سمعنا باللي حتولي directeur commercial، directeur sportif. غلط، directeur sportif. مازال actuellement ما نكذبش عليك، actuellement الحراش راهي مخلطه parce que كاين un directoire، y a pas un président officiel. هذه الاولى. normalement غدوه راح يوقع عندهم assemblée ما بيناتهم. حاجة ثانية، انا عندي راني occupé مع l'académie تاع les Espagnols. très bien، هذه اللي قلت لك ندير في registre de commerce ولازم نفتحها dans 10 jours maximum ان شاء الله. وهذه الله يبارك خويا خالد، ميرسي. لازم نفتحها ماشي غير في Alger، عندي زوج في الشرق وزوج في الغرب وزوج في الجنوب. كلشي مبروك، كلشي مبروك. عندك الدائرة وحدك ولا مع des partenaires ولا؟ non انا عندي contrat مع هادو les Espagnols مدريد، ومن بعد هذوك انا هنا نكري les entraîneurs، نكري les académies. نعم الله يبارك. mais le programme هما شغل باعوا لي le programme. Au lieu باش يبيع لك la franchise، au lieu باش يبيع لك la franchise باعوا لي le programme. La franchise غالية بزاف. Franchise. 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 Alors باعوا لي le programme تاعهم 6000 اورو في كل عام، parce que chaque année يبدل لك le programme. Le programme تاعهم قال لك لازم اللاعبين اللي راهم عندك في l'Algérie لازم يخدموا على حساب le programme، باش كي يجوا لاسبانيا لازم يكونوا واجدين و déjà على بالهم كاع الخدمة كيفاش تصير. Programme يمشوا على ال programme واحد، يمشوا على ال programme واحد exactement. منين تجيب les joueurs؟ من les équipes ولا من الحومات ولا؟ Les joueurs دوك انا نلونسيها parce que لازم ندوز مع les chaînes télévisées الهداف pour la publicité، الهداف البلاد هذوما، و les inscriptions بداو يديروا les inscriptions. Bon c'est payant ماشي باطل الله. ومن ندير des tests parce que كاين من 6 سنين حتى ل 18، 6 سنين 7 سنين 8 سنين ما كاش les tests، حتى ل 10 سنين ما كاش les tests. À partir de 12 طلع ندير je vais essayer باش ندير les meilleurs، parce que il faut que chaque année ندير لهم minimum 6 joueurs 7 joueurs de chaque catégorie يكونوا ملاح باش هما يبلاسيو minimum 2 joueurs، parce que l'académie فتحتها على اسمهم بالشركة تاعهم. نعم عمرها من les HLM، عمرها من les HLM والحراش. Non mais كاين ماشي في الفاشيله، ما كاين ولا تشراقه، كاين parce que فتحت في الجزائر راح نفتح ال centre est وال centre ouest. وهران ما كاينش صاحبي، وهران كاين صاحبي كاين وهران؟ كاين وهران كاين. خالد نفكرك في واحد، خالد نفكرك في واحد، خالد نفكرك، اسمح لي نفكرك نهار لعبت معاك انا مع الشيخ رامي gendarme، كنت لعب معاك انايا ولا تشفى؟ ايوا رامي gendarme، رامي gendarme. الله يرحمه، الله يرحمه مسكين. الله يرحمه. والله كان يجيب la tenue، والله انا كان يجيب la tenue. Oui oui، mais كان يتم على ال football، هذا كان يحب ال football بزاف. Oui. même هو لعب بزاف في الحراش، كان gendarme في الحراش ولعب في الحراش. صح. وين في وهران خالد؟ وين في وهران؟ وهران والله غير مازال ما décidé ت وين. dernièrement عيط لي بن زرقاء. راني هنايا، راني هنا خالد. يا خويا انا ما نكذبش عليك، انا la plupart parce que ما au départ حبوا يبعثوا les entraîneurs des Espagnols، وما دا ناس قاموا لي غاليين. صح. الماكلة وشراب ورقات طوموبيل، يسقم لي بدرا بنتها. قلت لهم حنا عندنا des entraîneurs هنا compétents، c'est des ex-internationaux، c'est des entraîneurs ثاني كي داروا les STS. نتوما بيعوا les programmes وانا نخدم les joueurs تاعنا اللي ما مشي يخدموا les anciens joueurs. Dernièrement لو البارح هضرت مع ال joueur تاع تقرت غولا حسن، غولا oui، سقسيتو est-ce que عندكم des joueurs talentueux ولا تماك؟ قال لي oui، قال لي نخدم انا مع شرف CRB، كل عام نبعث له 7 8 joueurs تقرت يبعثهم لل CRB. الله يبارك. ايه ça veut dire que les talents même في ال sud. صافي خالد، صافي خالد، نتوما كي تخدموا ال joueur ومن بعد تعاودوا تبيعوه ولا كيفاش؟ حنا on forme les joueurs من l'âge de 6 ans et à partir de 14 ans 15 ans كيكون زعما un talent fort نديروا له un petit CD ونبعثوه لاسبانيا يونطريني مع des entraîneurs تاع l'Atlético de Madrid ولا الريال de Madrid في la catégorie تاعو. ومع هذه الشركة اللي سنيت انا معاهم عندهم contrat مع 20 clubs en Espagne، première division، deuxième division، troisième division. ومن بعد هما اللي يبلاسيوه على selon le niveau تاعو، فهم؟ Une fois يبلاسيوه هما يدو les 10% و l'académie تاعي تدي 5% وال club اللي دا يستكلف به. نعم. وما ماذا بهم que chaque année يبلاسيو deux joueurs، c'est pour l'image تاع الشركة تاعهم. صافي تبقاو قد ما حنايا l'académie تاعنا تخدم. صافي تبقى en contrôle مع ال joueur jusqu'à حتى يكون senior ولا من بعدك يقدر يبدل يدير ال agent تاعو ولا من بعد خلاص. Non non non، الشركة هذه اللي في اسبانيا تبقى هي l'agent تاعو. OK. هذه الشركة سيليو parce que هما عندهم déjà des contacts، عندهم des contrats مع les clubs، يبقاو هما ينيغوسيو معاه peut-être. تسمح لي الانسان يكون لي غدوه vraiment يروح يولي قد ما يروح قد ما هما يدوا معاه دراهم. مصطفى الله يعطيك الصحة خالد، ميرسي. مصطفى اهدر من فضلك. لونيسي عباك joueur راك على بالك راك في الميدان بلا ما نقول لك، بصح عباك joueur كيلحق 19 ولا 18 راه في les seniors، catégorie senior، c'est bon. Donc الا يحب يكون عنده un agent تاعو ما يقدر واحد يحبسوه. عباك بلي الشركة حاجة الاولى اللي تطلبها هذه ما تقبل aucun joueur اللي عنده un agent. باش نقولها لك. لا اسمح لي دوك شوف دوك كيما هاد tout dépend. دوك هاد الشركة اللي راك تحكي عليها نتايا دوك خاطر علاه هي normalement كاين joueur كيلحق كيما نقولوا ال senior، كيلحق senior خلاص راهو ما كاش. انا عندي في l'académie عندي un joueur de 18 يحبس. هذا ال joueur تاع 18 اللي جاي تفورما عندي بالك يبدا l'âge de 14، بالك يبدا de 13، بالك يبدا 15، ça dépend. Mais à 18 déjà à 15 ينجم يروح à 15 ولا كان vraiment عنده talent ينجم يبلاسيوه déjà، فهمت؟ كي لحقت 18 في اسبانيا dans un club ça veut dire راح يجوز professionnel الا كان vraiment مليح. Mais la خلاص الى signé un contrat professionnel c'est normal. خاطر علاه كيما هنا في الانجليز، هنايا 17 يعطيك. يعطيك professionnel contrat 17، ماشي 16. هنا 17 يعطيك contrat professionnel، راك فاهم؟ يقدر يعطي لك، يوفري لك ال club هنايا 16، يعطي لك par exemple هنايا يعيطوا لها scholarship. ship scholarship. زعما نقولوا يعطيك عام professionnel، donc 16، يعطيك عام professionnel ويعطيك عامين تاع سكولا، راك فاهم le système هنا في الانجليز؟ بصح واش راني نقول لك، par contre ال joueur هنايا 17 كي signer un contrat professionnel، c'est bon، عنده il a le droit يجي يدير l'agent. خالد فهم، قال لك 18. بصح ال contrat تاع اللي يخدم معاهم، هما يقولوا هكذاك. جيب في الانجليز، mais en Europe 17 ما عندوش droit يسيني professionnel. كل بلاد القانون ديالها. في l'Europe. En Europe 18 mais يولي mineur، majeur، تما كيسيني contrat professionnel. صافي، حبيت نقول لك انا هذا l'école تاعك شغل بارادو، كيما دارت بارادو تاع زطشي. البارادو كيما هي، mais البارادو عنده un hôtel، عنده l'infrastructure تاعو personnelle. اسمح لي. OK. انا bon ما كريتش انا، parce que كيما في الحراج عطاوني terrain باطل، كيف في بابا علي عطاوني terrain باطل، mais peut-être كان نروح لسطيف ووهران ولا اخر يقول لك تكري les terrains في ال privé، كيما يديروا les académies هنا. انا كاين les académies تاع برشلونه، ميلان AC، هذا كاع خرطي، ما عندهم حتى contrat مع les clubs هذوك، هم دايرين le nom برك تاع ميلان AC، برشلونه، فهمت؟ وشنو les terrains يكريوهم عند ال privé. لونيسي في بلفي كان تما في بلافيجري هم حلوا، ياك حلوا les terrains صغار هذوك، تروح تشوف تما les jeunes talents، انا شفتهم بعيني، اقسم بالله كاين la patte، الله يبارك، mais ما فهمتش انايا العباد ما يشوفوش فيهم، ما على باليش علاه. ايه شوف دركا، oui خو اصلا يقول لي كلمه، oui. الله يستر فيك برك، les centres اللي راح تحلهم هنا في Alger، وقتاش يبداو les inscriptions؟ Les inscriptions pour bientôt، déjà راني رحت دوكا مقبلات، راني رحت في la page تاعي، même d'ailleurs دار l'interview تاع les Espagnols، le président وهدر تاع les Espagnols، parce que normalement لو كان جا les frontières مفتوحين كانوا يجوا للجزائر نديروا conférence de presse في Alger وفي اسبانيا. Comme راهم مغلوقين les frontières، هو هدر، le président هدر en anglais، وعندهم manager تاعهم، c'est un Marocain يهضر l'espagnol، anglais، français، هو اللي مستقبل بالمغرب يهضر en arabe. Tout ce qu'il a dit en anglais، le président هو قالوا en arabe على le projet تاع l'académie. انا bientôt ان شاء الله، normalement dans 10 jours، parce que les terrains c'est bon، les entraîneurs راني بديت ها. La page تاعك اسمها la page؟ لونيسي خالد، لونيسي خالد، تلقى تصويره تاعي قريبه. خالد، خالد، حبيتني نجوزها لك دوكا، راهي عندي، لا حبيت نديرها لك دوكا. ديرها ديرها، y a aucun problème. سمحوا لي دقيقه، هاي ليك، راني نبعثها partout خويا خالد، OK؟ Très bien. حنا في وهران خالد. ايه. حنا في وهران. نفتح في وهران، obligé. اسمحوا لي دقيقة من فضلكم، هاي لك. مليحة مليحه. Mais ما باش تاع ال président. مازال ما بعثهاش، لا حبيت نبعثها لهم دوك نبدا. ايه، تاع ال président. ديرها ديرها تاع ال président نسمعوا. لازم قصروا قصروا، دوك نجيبها، قصروا. آه. بالانجليزية ولا هذاك المغربي اللي يهضر؟ يهضر الانجليزية ويهضر المغربي، يهضر les deux، انا بعثتهم. صافي خالد، خالد، اللي فوق 2 ans يخلصوا والديهم عليهم، اللي تاع 2 ans شغل باطل ولا؟ شكون 2 ans؟ ما. كاينش 2 ans، كان 12 12 12 12 12 سنة. 12 ans. La crèche. Je m'excuse, my language. انا قلتها en anglais، كنت نقولها en anglais، قلت نقولها. خالد وين راح دير ال centre ديالك وبابا علي كما في في باب علي كاين، parce que كان un terrain جديد، وهذا le terrain فيه مخدوم ب la charpente، مغلوق bien، يعني مخدوم très bien. و le siège تاعي درتو لتماك. وفي الحراش وين؟ ها؟ وفي الحراش. وهذاك le siège درتو، هذاك le siège درتو على حساب ولاد بابا حسن، دراريا، شراقه، هذوك les environs، فهمت؟ على جال les parents باش ما تكونش الطريق كبيرة بعيده، on sait jamais تانيك la circulation. ومن الحراش وارواح درت فوردلو، برج الكيفان، بومرداس، رويبه، هذوك درتهم في المحمديه. Mais وين المحمديه؟ في stade la Vigerie، تسمى في stade la Vigerie هكا. Non، المحمدية اللي كان قال لك عليه ال terrain دوكا مقبل، السيد اللي قال لك كان terrain شباب فتحوه جديد عندها une semaine، داخل les bananiers، داخل الاخر طماريس. طماريس. جديد. جديد. جوزوا هذاك ثقة خالد. هذاك اللي خالد، اعطوني دقيقة من فضلكم، président هذاك، OK. يحلوا une grande école هادي هنا في وهران، une grande école تاع football. لا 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 لا، واحدة اخرى هادي. هادو les joueurs، هذا ancien joueur تاع الحراش اللي كان دار une convention مع les Espagnols، قال لك كل عام les 5 6 meilleurs يديهم l'Espagne، دار une convention معاهم. دوك شوف شحال هو يهضر، non، كي لحق 14 15. Très bien. Thank you. Salut, thank you. Merci. Merci. Très bien. جوزوا لك بالقباليه. بالعربيه. دك خالد يهضرها بالاسبانيوليه. خالد، واش نقول لك؟ الله يعطيك ما تمنى، والله غير رانا فرحانين بزاف بزاف عليك خويا خالد. Ça nous fait très plaisir كيفاك تخمم مع الشباب تاع الجزائري، très bien، الله يسترك. Parce que نقول لك علاه، j'ai vu que l'équipe، parce que باش تروح l'équipe nationale دوكا au niveau des jeunes يلزم لك معرفة كبيرة والوجوه، وكم زدتي دوكا راهو ي avancer في l'académie تاعو، راهو ي lancer في les joueurs، la plupart تاع les jeunes يدوهم l'académie تاع زوتشي والبارادو. هذه l'opportunité pour les jeunes، نفتح لهم باب l'étranger بلا ما يجوز على l'équipe nationale. خويا خالد، حبيت نسقسيك حاجة بركة معك، رابح وليد اليدين ثاني. لقيت difficultés كي بديت تخدم هذه الخدمة ولا سهلت لك الامور؟ والله غير الحق la vérité، انا كي كنت انا في l'Algérie عمري ما خدمت مع الدراري، خدمت غير مع les seniors. كي رحت لكندا j'étais obligé نخدم مع الدراري، parce que même les seniors تاعهم ماشي يعني حاجة كبيره، mis à part l'Impact هذيك، les autres équipes normal عاديين. J'ai trouvé du plaisir مع دوك الدراري، تعلمت نخدم معاهم وتعلمت ن communiquer مع les parents تاعهم، ومن بعد بدات حلالي. نهار كريت في كندا، نهار كريت، اما كان بزاف des entraîneurs algériens في كندا، des anciens joueurs و des entraîneurs اللي داروا les STS. نهار كريت انا algéro-canadien، les joueurs algériens اللي زايدين في كندا باش نحبطهم l'Algérie، كان des entraîneurs اللي déjà خموا عليها من قبل، صح ما داروهاش parce que خافوا ما يلقاوش، يلقاو des difficultés en Algérie، les matchs ما كانش. كي انا كريتها les U17، bon، les clubs كاع تاع l'Algérie اللي نعيط لهم كاع استقبلونا وكاع قبلوا يلعبوا معنا وكاع يعني داروا. دارونا فوق اللازم، فوق عينيهم هنا في l'Algérie. داير même les Canadiens هادو les Algériens كي جاو l'Algérie ولاو يحبوا l'Algérie fort، زادوا ولاو يحبوها بزاف كاع. ومن بعد فتحت l'académie تاعي في كندا اللي سميتها école de foot لونيسي. وانا ما كنتش نسميها لونيسي كاع، هيتيك les entraîneurs algériens اللي كانوا معايا تماك قال لك يا وليدي de préférence parce que les immigrants اللي هنا لازم يسمعوا بلي تاع لونيسي يجوا les Algériens. Effectivement كيما كان الحال عندهم الحق، درتها جاو les Algériens. D'ailleurs رانا معروضين le 26 juin l'Algérie organisaw في تلمسان une coupe du monde تاع les académies تاع les U13، تبدا le 26 جوان و 10 juillet. L'école تاعي معروضة باش تلعب la coupe du monde تاع les U13. Déjà يبارك يعني. Déjà بداو يعطوا لها اهمية. هادو les Espagnols باش عطاوني le marché باش تفاهموا معايا، حتى عباك عندهم وحده في المروك، عندهم وحده في مصر، عندهم وحده في البرازيل، عندهم في الكونغو، عندهم تاع مدريد. عطاوني l'Algérie وقال لك لا حبيت تزيد تفتح في تونس نعطوها لك ما كاش مشكل. قلت لهم بس نفتح في بلادي ومن بعد نشوف التوانسة. ومن بعد لقيت باللي هنا في الجزائر عندنا les jeunes، عندنا les jeunes بزاف، وكاين محقورين، كاين محقورين mais même في les clubs ما يسينيولهمش parce que يسينيو صحاب التشيبات، واحد لباباه لاباس به، واحد كل واحد كيفاش يكون raison. انا même l'académie كي درتها c'est vrai بالدراهم parce que نخلص les entraîneurs، نخلص le programme، les équipements، l'assurance، لازم لي دراهم، مانيش داير. انا même الا ما ربحت معليش، l'essentiel الدراري يلعبوا. ان شاء الله تربح. ينجم يكون social 1 ou 2 3 joueurs، كاين تلقاه يتيم يعرف يلعب ويتيم ما عندوش باش يخلص، كاين تلقاه يعرف يلعب وباباه ماهوش يخدم، t'es obligé تدخلو. يكون واحد كل واحد وتجيري منه من يونس خويا. شوف لونيسي خويا، واش راك تقول؟ قصرنا انا وياك خطره واحد دقيقة شوية انا وياك كنت في المطار. انا ماشي كي راك كيما نقولوا قدامي، الانسان ما يماكيش في الانسان في الوجه. الا كان باباه وليد فلان وفلان، بصح الا كان يعرف يلعب علاش لا؟ المشكل وراه ماشي خاطر كي باباه un cadre بصح وليدو ما يعرفش يلعب، هذاك هو المشكل. بصح الا وليدك عنده علاقة، الا وليدك عنده علاقة في البالون وانت باباك directeur ولا PDG، ما يهمنيش انايا PDG ليه هو ماشي ليا، انا يهمني وليدك الا عنده علاقة في الكره. مصطفى عم بالك خالد كي يجي programme راح يتبع الناس، يتبع نفسه خالد ما راحش يتبع. Non انا كي قلت لك، انا كي قلت لك باللي يلعب بفلان وفلان ça veut dire que ما يعرفش يلعب وعلى جال باباه راه يلعب، parce que الطفل يعرف يلعب، الطفل يعرف يلعب مهما كانت الصفة تاع باباه يلعب. لو كان ولينا في la logique، تولي في la logique. انا نعطيك exemple صغير في الحراش، لعبني فات un jeune طفل ما يعرفش يلعب وباباه عنده شوية دراهم، سينياولو ب 50 مليون، قال لهم سينياولو برك على بالي، سينياولو ب 50 مليون، بعد ولا يقول لهم non لازم يلعب وما يعرفش يلعب. نعطيك mon senior سينياو un joueur ما يعرفش يلعب، ما لعب حتى ماتش، وطاكاو الحراش en justice ودا 290 مليون وما لعبش دقيقة parce que جابو un dirigeant. خالد لو كان واحد jeune صغير ويدخل نقولوا ما يعرفش يلعب وراه يتعلم، ماشي كيما واحد كبير وما يعرفش يلعب ويدخل. هذه هي les saisons طلع حتى dix ans ما ماشي يلعب، c'est une école او جاي يتعلم بلا معرفاني والو عبد تقولها صح. Voilà هنا شغل جاي يتعلم les ABC du football كيما في ال primaire ندخلوا واحد ما يعرف يقرا، قليل ما قرات ولا باباه قرا في après قبل ما يدخل للمسيد في la garderie ولا في la crèche ولا oui ومن بعد يدخل ال primaire. L'école c'est comme ça saison 7 8 9 حتى ل 10 راه يتعلم في les ABC du football. شوف يا خالد 2 يبدا تولي يعرف ال placement تاعو، يعرف. شوف يا خالد، le football هذا c'est un don. انا جاب لي ربي انت راك خبره في ال football ولعبت في الحراج بكري وجماعه يعرفوا معنا بالون خاطين هنايا في les arts martiaux de façon. بصح جاب لي ربي اي رياضة c'est un don، موهبة موهبة موهبة. الا كانت عنده الموهبة الطفل يخدم، même يكون باباه مرفه، يكون باباه واش يكون، الا كان يحب الرياضة هذيك وعنده موهبة يروح بعيد. الا ما كانش عنده الموهبة والله بالدراهم بالاخر كما قال الناس بكري طلع المال العقبة ما دير والو، والله ما دير والو. بالدراهم يلحق وقت وين يحبس. كل موهبة وعندها ماشي la durée، عندها الاخر تاعها، كيفاش نقولها لك، عندها les limites تاعها، عندها des limites تاعها. voilà، parce que الموهبة c'est par exemple tu prends الموهبة تاع مارادونا، انا ناخذ الموهبة نقول لك الله يرحمه، ولا parce que في ال football نحبه انايا بينو وبين مولاه الله يسهل عليه. موهبة تاع مارادونا من عند ربي، c'est vrai عطالو موهبة كبيرة. كاين موهبة par exemple تاع joueur moyen ما يلحقش الموهبة تاع مارادونا، فهمت؟ كل واحد عنده الموهبة تاعو. si tu prends الموهبة تاع، نعطيك exemple، الموهبة تاعي ولا تاعك ولا كل واحد الموهبة تاعو. بصح كان des joueurs ما يعرفوا، ما بداوش كاع يعرفوا يلعبوا، تالمو يحبوا ال football وصغار بداو يتعلموا، يتعلم كي يكون صغير، ماشي نقول لك 14 15 12. نعطيك un cas واحد اخر ثاني كاين، روح نعطيك le cas تاع كمال قاسي السعيد اللي تعرفوه كاع. كمال قاسي السعيد بدا football كبير، ما بداش football صغير كاع، بدا يا ربي à l'âge de 20 ans ولا بدا يلعب ال football، لعب في قليعه، لعب في petits clubs، لعب في حما في.